السلام عليكم يا احلى متابعين، مرحبا بكم في قناه سرور. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال. غنقدم لكم اليوم حلقه الاربعاء، الحلقه 111 من مسلسلنا الرائع والشيق رهينة الحب قبل عرضه على دوزيم. كيف ما العاده غادي تكون حلقه مشوقه مليئه بالاحداث، فتابعوا معايا الاخير. أهم حدث في الحلقة خصومة كبيرة ما بين أهان وبانتي بسبب جايان، وكذلك غادي نشوفوا بورفا عطاها مونتي فرصة ثانية، لكن فيكرام غادي يحطم لها جميع الفرص. البداية مع بانتي وبورفا اللي كانوا في المطبخ كيوجدوا الحلوى على قبل أهان. غادي نشوفوا بانتي غادي تدي الحلوى لبيت أهان، وبورفا غادي تمشي توصلها حتى البيت. منين غادي ترجع غادي تفاجئ بشي واحد كيدق في الباب، وغتفاجئ بمونتي غادي تبغي تعنقو، لكن مونتي ما غاديش يخليها تعنقو وغادي يدخل. بورفا من بعد غادي تتبعو. انتقلوا عند اهان، كيقول ليه الصديق ديالو بانتي ما يمكنش دير هادشي. بانتي غادي تكون في القصر، وصلات جابت الورد والحلوى باش تعتذر من اهان. غتقول ليه صباح الخير، انا جبت لك الورد وجبت لك الحلوى بالشكلاط كيف ما كتبغيها. غيقول ليها واش جيتي كتحتفلي بمناسبه الشهره ديالك؟ كيفاش بانتي قدرتي ديري هادشي؟ انا كنت بغيت نغنيو بجوج ونتشهروا بجوج، وانتي ما عرفتش علاش درتي هادشي. واش بغيتي تنتقمي مني؟ غتقول ليه بانتي اشنو درت؟ غادي يوريها الهاتف فيه فيديو ديالها كتغني الاغنيه ديالها جديده ووضعتها في مواقع التواصل الاجتماعي. انتقلوا عند مونتي، غايقول بورفا جيت اليوم نعطيك فرصه باش تبيني انك بريئه. غتقول ليه شكرا بزاف امونتي، انتظر واحد دقيقه. غادي تتصل بفكرام، غتقول ليه واش عاقل على الفندق اللي مشينا ليه فاش كنتي مصاب في الصدر ديالك؟ غايقول ليها غتقول ليه واش ممكن من دابا ل10 دقائق نتلاقاو فيه؟ غايقول ليها صافي. بورفا غتقول مونتي واش دابا ممكن نمشيو للفندق باش تاكد انني بريئه؟ فيكرام غادي يتصل بداك السيد اللي في الاستقبال اللي كان في الفندق، غايقول ليه غتنفذ هاد الكلام اللي غنقول لك بالحرف وغتربح معايا بزاف ديال الفلوس. السيد اللي في الاستقبال غادي يوافق، وفيكرام فرحان بزاف وما عارفش ان ريتشا سمعت هادشي كامل، الكلام كامل اللي قالو. ومن بعد ما خرج من الغرفه هي تبعاتو غادي تمشي حتى الفندق من موراه. مونتي وصل هو وبورفا الفندق، غادي يدخل وغايقول داك السيد اللي في الاستقبال واش كتعرف هاد السيده فايته جات عندكم الفندق؟ غايقول ليه راه فايته جات عندنا. وغادي يقول ليها واش بغيتي تحجزي غرفه اخرى لزبون اخر؟ بورفا غتقول ليه اشنو كتقول؟ اش هاد الكلام؟ غايقول ليها سمحي لي بزاف، يمكن ما كانش خاصني نقول لك هاد الكلام، كان عليك تصلي بيا وتقولي لي جايبه زبون جديد وما بغيتيش نقول قدامه هاد الكلام. كان عليك في الاول تقولي لي الكلام اللي خاصني نقول لك. مونتي غادي تعصب وغادي ياخذ المذكره اللي كيسجل فيها الاسماء ديال الناس اللي جاو الفندق. داك السيد اللي في الاستقبال غيمثل انه ما بغاش يعطيه المذكره، ولكن مونتي غادي ياخذها وغادي يكتشف ان بورفا هي اللي حجزت الغرفه. هادشي كامل اللي دارو هاد السيد اللي في الاستقبال بالاتفاق مع فيكرام. مونتي غادي يغادر وغادي يقول بورفا عفوا ما غاديش نسمع الكلام ديالك، وهذه هي الفرصه الاخيره ديالك. غتقول لي عفاك، فقط انتظر يوصل فيكرام وهو غادي يوضح لك كل شيء. غيقول ليها هذه اخر فرصه عندك. فيكرام غادي يوصل وغتكون ريتشا تابعاه، غتسمع الكلام كامل اللي غيقول لهم في الفندق. انتقلوا عند اهان وبانتي. بانتي غادي تقول اهان انا كنأكد ليك ما عندي حتى شي علاقه بنشر هذا الفيديو. غيقول ليها وشكون اللي نشر هذا الفيديو؟ غتقول ليه بانتي انا راه ما كنعرفش نستخدم مواقع التواصل الاجتماعي وانت عارف هذا الشيء. غيقول ليها اللي نشرو راه نشرو من موقع التواصل ديالك، وغادي يلوح ليها داك الورد. غادي يقول ليها انت دائما كتفكري غير في راسك وباغيه الكلام اللي كتقوليه هو اللي يكون. بانتي غادي تبدا تبكي وغتقول لي عفاك سمح ليا، ما يمكنش هاد الكلام اللي كتقول يكون صحيح. ريانش غادي يتصل ببعض الاشخاص غيقول لهم اتصلوا بانتي وباركوا ليها على الاغنيه.
بانتي غادي يجيوها بزاف ديال الاتصالات والرسائل، والناس كيقولوا ليها عجباتنا الاغنيه وصوتك رائع بزاف. اهان غيقول ليها واش انتي فرحانه دابا وليتي مشهوره، واش عجبك الحال؟ غتقول ليه بانتي انا ما كنفكرش بهذه الطريقه، انا ما يمكنش ليا نشر ديك الاغنيه بلا الاذن ديالك. غادي يرمي ليها حتى ديك الحلوه اللي قدت ليه. الرسائل غادي يكونوا باقين كيوصلوا لها. اهان غادي يخرج من البيت وهو معصب بزاف، وريانش كان كيشوف فيهم وعاجبو الحال لانه قدر فعلا يخاصمهم. انتقلوا عند بورفا. غتقول فيكرام عافاك وضح لمونتي داك اليوم علاش جينا الفندق، ياك جينا ملي كنتي انت مصاب وانا تلقاو ليا شي مجرمين وضربوك وجينا الفندق باش نداوي ليك داك الجرح. غايقول ليها بورفا اي اصابه كتكلمي عليها؟ داك اليوم جينا انا وياك الفندق لانك كنتي زبونه ديالي وعطيتك الفلوس كيف ما كتمشي بزاف ديال الحفلات وكتمشي مع بزاف ديال الرجال ديال الاعمال. بورفا سمحي لي بزاف، ولكن مونتي غيولي زوج الاخت ديالي. انا دابا ما غاديش نبقى نقدر نتعامل معاك، ويمكن لي نجيب اي بنت اخرى وانتي شوفي ليك شي زبون اخر، ما عندي حتى شي مشكل. ولكن مونتي انا دابا غادي نبعد من الامور اللي كانت كتخصو وسمحي لي بزاف. غتقول ليه اش كتقول وغادي تحاول تضربو، لكن مونتي غادي يشد ليها ايديها. ريتشا غتكون سمعت هاد الكلام كامل ويسحب ليها ان بورفا عندها علاقه مع فيكرام. مونتي غادي يقول بورفا ما بقيتش باغي نشوف وجهك او توقفي في طريقي، انا غادي نبدا حياتي وغادي غادر. فيكرام غادي يعجبو الحال بزاف لانه اخيرا الخطه ديالو نجحات. اهان غادي يمشي في السياره ديالو وبانتي تابعه كتقول ليه كنأكد ليك ما عندي حتى شي علاقه الفيديو اللي انتشر، انا ما كنعرفش نخدم مواقع التواصل الاجتماعي. لكن اهان ما غاديش يسمع ليها وغادي يمشي بالسياره ديالو. بانتي غادي تتبعو وغادي ياخذ الاسواره اللي كانت عطاتها ليه بانتي في لندن كهديه وغادي يرميها من النافذه ديال السياره. بانتي غادي تطيح في الارض وغادي تبقى تبكي، وغادي تلقى اهان رمى ديك الاسواره اللي عطاتو كهديه في لندن. الام ديال اهان ابارنا غادي تتبع بانتي وتجي عندها، غتقول ليها تهدني وغتسكتها. بورفا غتقول لفيكرام علاش درتي هادشي؟ غايقول ليها انا ما يمكنش ليا نشوفك سعيده لانك انتي والاخت ديالك سبب في دمار العائله ديالي والموت ديال الاب ديالي. دابا انتي كتعيشي نفس الاحساس، خاصك تكوني فرحانه لانك ما تقاسيتي في حتى شي واحد من العائله ديالك وحتى واحد ما تاذى، وبغيتك تشكري الام ديالك بزاف وقولي ليها تمشي تقلب على شي مشتري اخر. الام ديال اهان غتقول بانتي حنا كاملين كنعرفوا ان اهان بسرعه كيتعصب، ولكن راه كيبغينا كاملين. ريانش غادي يتصل بشي واحد غير كيمثل وغادي يقول ليه بغيت نعرف كيفاش الفيديو ديال بانتي تسرب. وغايقول بانتي ما تخافيش هادشي كيوقع بزاف ديال المشاهير كيسجلوا الاغنيه وكيسربها ليهم شي واحد، ولكن انا غادي نلقى ليك الحل. دابا الحل الوحيد اللي عندك لهذا المشكل هو انك تصوري فيديو كليب الاغنيه ديالك انت واهان. غتقول ليه ولكن اهان راه ما كاينش. غايقول ليها انا موجود، سمحي لي، يعني انا غادي نلقى ليك حل. بانتي غادي تكون في الغرفه ديال المكياج كتوجد لتصوير الفيديو كليب. غادي تتصل باهان مره ومرتين 3 مرات، لكن ما كانش كيجاوبها لانه كان موجود في واحد المطعم ليلي وكيشرب بزاف. الام ديالو غادي تتصل ببانتي وغتقول لها اشنو خبر ديال التصوير. بانتي غتقول لها اهان ما كاينش هنا، انا ما غندير والو بلا بيه. غتقول لها لا ركزي مزيان في العمل ديالك لانه مهم. واكيد ريانش غادي يجيب اهان لانه وعدنا بهذا الشيء. من بعد غادي تقطع الاتصال. واحد السيده غادي تجيب فستان بانتي اللي غتلبسو في الفيديو. غتقول لها بانتي ما يمكنش انا نلبس هاد الصاري. ريانش غايقول لها انتي غتصوري فيديو كليب رومانسي، لابد تلبسي هاد الصاري الاحمر.
انا ما كنفهمش في الملابس ديال النساء، ولكن اللي كنعرفو انك ضروري خاصك تلبسي هاد الثوب. اصلا انت واهان بيناتكم شي مشاكل، لبسيه باش تبيني ليه الحب ديالك. اهان ما غاديش يجي، بانتي غادي تنتظر وغادي تلبس داك الفستان، وريانش غادي يعجبو الحال. من بعد في مكان التصوير غادي يشوف ريانش بانتي جايه ولابسه داك الفستان الاحمر، وغادي يبقى يشوف فيها بواحد النظرات ديال جايان، نظرات الاعجاب. بانتي غتقول ليه مشيت للغرفه ديال المكياج وما لقيتش اهان، فينا هو؟ غايقول ليها العجب، واش اهان ضروري يدير المكياج؟ ما غاديش يوضع المكياج. ريانش غادي يعرف بانتي على المخرج، ومن بعد المخرج غادي يقول لهم غادي نبداو التصوير. بانتي غتقول لهم انا ما غادي نصور والو بلا اهان. ريانش غادي يقول لها ياك وعدتك بانني غادي نجيب لك اهان؟ غتقول ليه اكيد. من بعد المخرج غادي يقول بانتي اشنو خاصك ديري، ودابا غادي تبداي تدربي مع ريانش. غتقول له معاك، غيقول لها واش قبيح حتى لهاد الدرجه؟ ما بغيتيش تدربي معايا؟ غتقول ليه لا ماشي مشكل، ولكن بغيت اهان يجي لانني ما نقدر ندير حتى شي حاجه بلا بيه. ريانش غادي يمثل انه كيتصل به، ولكن اهان غادي نشوفوه كيشرب في المطعم، وغادي يقول ليه ريانش اجي دابا، انا عارف الطريق فيها الازدحام، ولكن اجي بسرعه لان التصوير هنا كينتظرك والوقت راه تاخر. ريانش طبعا ما كانش كيتكلم مع اهان. من بعد غايقول بانتي واش انتي دابا فرحانه؟ بانتي غتقول صديق ديال اهان سير دابا قلب على اهان وجيبو لهنا. بانتي غادي تبدا تدرب على الاغنيه، وريانش غادي يقرب منها بشي تصرفات اللي خايبين بزاف، رقصه اللي هي بحال اللي كان كيدير جايان مع بانتي. وغادي تخيل انه جايان غادي يحاول يقرب من بانتي بواحد الطريقه خايبه، وغادي يدفعو، غادي يطيح على واحد الحديده، غيتقطع ليه الماسك. كلشي غيقول ليه خاصنا نتصلوا بالطبيب باش يشوفك. بانتي غتقول ليه اسمح لي بزاف، ولكن هو كان خايف لا شي واحد يعرف انه داير ماسك غادي يمشي يجري الغرفه ديال المكياج وغيسد عليه، غيعرف ان الماسك تقطع عليه. بانتي غادي تتبع ريانش وغادي يكون حيد الماسك وجبد العلبه اللي فيها الماسك، وغتجي بانتي غتقول ليه ريانش بغيت نشوفك باش نداوي لك داك الجرح. غادي يبغي يتكلم وغادي ينسى ان داك الشيء اللي وضع في الصوت ديالو ما كاينش، وغادي يقول لها بانتي ما تقلقيش عليا انا بخير. دقائق وغادي نخرج. غتقول له اسمح لي بزاف ما كنتش غادي ندفعك، خليني نداويك. من بعد بانتي غادي تتصل باهان، ما غاديش يجاوبها، وغتشوف الهاتف ديال ريانش. غتقول اكيد غادي يجاوبني منين غادي يشوف الرقم ديال ريانش. بانتي غادي تصدم منين غادي تقلب على الرقم ديال اهان في الهاتف ديال ريانش، وما غاديش تلقاه في الجهه ديال الاتصال. غتقول كيفاش ريانش ما مصيفط حتى شي رساله او حتى شي مكالمه لاهان، علاش كذب عليا؟ ريانش غادي يكون كيوضع الماسك، وبانتي كتفكر علاش كذب عليها، وبين انه كيتكلم مع اهان. جايان غادي يوضع داك الماسك وغادي يرجع داك الصندوق في داك المكان اللي كان مخبي فيه. غادي يخرج عند بانتي اللي غتقول ليه اسمح لي بزاف ما كنتش قاصده انني ندفعك. غايقول ليها قصدي او لا بلا ما تقصدي، اصلا انتي ما غاديش تقدري تقتليني وحتى الموت ما كيألمنيش. غتقول ليه كون كان اهان هنا ما كانش غادي يوقع هادشي. غايقول ليها بصح لكن هانتي شفتي شحال من مره كنتصل به وهو قال لي انه غادي يجي. بانتي غتقول ليه ربما انه مقلق مني داكشي علاش ما جاش. غايقول ليها ما غاديش يبقى مقلق منك بزاف، واكيد غادي يرجع وغادي يتكلم معاك. انا دابا غادي نمشي نتكلم مع المدير ومن بعد نجي لعندك. بانتي غتقول علاش ريانش كذب عليا وقال لي انه اتصل باهان وكيكذب بلا خوف بلا والو. بانتي غادي تبغي تخرج وغتشوف واحد القطعه ديال الماسك موجوده على الطبله. صديق ديال اهان والاب ديال اهان كيقلبوا عليه ولكن مازال ما عرفوش فين موجود. بانتي غادي ترجع، غادي تمشي لذاك المكان وغتاخذ داك القطعه ديال الماسك. كان هذا اخر مشهد من حلقه اليوم، كنتمنى ينال اعجابكم ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه.
الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم. الا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه دخلوا دابا اشتركوا فيها، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش توصلوا بالحلقات المقبله. شكرا لكم على المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه.